واحد السلام عليكم الاخوان. الصراحة انا كنحاول نبعد على هذا المحتوى، ولكن هادشي اللي واقع فينا دابا الصراحة راه حنا ولينا اضحوكه قدام الناس. كيف ما كتشوفوا الفيديو هذا راه واحد السوق يا اخوان هجموا عليه الناس. صراحة انا ضد هادشي وضد هاد الفوضى، ولكن الناس راه وصلت فيهم العظم، الناس ما لقاو ما يديروا والغالب الله. كيف ما كتشوفوا الناس هجموا على هاد السوق وعلى الباعه، على الخضارين، الخضاره خلاو السلعة ديالهم، والناس كيف ما كتشوفوا كل واحد كيسرق وكينهب كيف ما بغى. والحكومة ديروا شي حاجة، والحكومة ديروا شي حاجة في وقت وجيز، في وقت استعجالي، لقاو الحلول، لقاو لنا شي حل في وقت وجيز. الله يخليكم، راه هادشي لا يبشر بالخير، راه هادشي ماشي في مصلحتنا. لا اله الا الله. الناس راه تقهرات، ويطلع رئيس الحكومة يضحك علينا يقول لنا راه البرد مطيشه غالية، وإلا جا الثلج عند الناس يا اخنوش حنا نصوموا ما ناكلوش، ولا المطيشه تولوا تبيعوها ب 100 درهم. راه عيب عليك هادشي اللي كدير في هاد الشعب، اقسم بالله العظيم الا عيب عليك، والله ما تدي معاك شي حاجة اخنوش، اقسم بالله ما تدي معاك شي حاجة. راه هادشي لا يبشر بالخير. ولا كان فعلا هادشي اللي بغات توصل ليه الدولة وبغات دير فتنة في هاد البلاد، راه فعلا كنقول لكم الحكومة برافو عليكم، راكم وصلتوا لهداك الشيء اللي بغيتو. والحكومة ما مسوقاش اصلا لهاد الشيء، والناطق الرسمي طلع باسم الحكومة، طلع قال لك اسيدي في غضون الاسابيع المقبلة سوف تعود الاسعار الى ما كانت عليه. واسي الشريف، والشريف الاسابيع المقبلة، وراه الناس راه خاصهم حلول استعجاليه. هادشي راه لا يبشر بالخير، هادشي راه ما عندناش الوقت، راه هادشي لا يبشر بالخير. لقاونا حلول استعجاليه. انا ما بغيناش بلادنا يوقع فيها مواقع في العديد من الدول، رحنا كنحبوا بلادنا، ما بغيناش نحرقوا هاد البلاد. راه عيب وعار عليكم الحكومة هادشي اللي كديروا في هاد الشعب. راه الشعب ما بقى طالب حتى شي حاجة اللي هي مستحيلة، الشعب راه مسكين ولا طالب غير القوت اليومي ديالو. ديروا شي حل قبل ما تحرق هاد البلاد، راه لا حول ولا قوة الا بالله.